غادي نجيو نهضروا على الناس ديال location. الناس location الله يحسن العوان، عندنا les charges غنديرو حنايا 200 درهم النهار غير location، وغنديرو ليه تا هو غير 100 درهم ديال المازوت، وتا هو غنديرو ليه غير 16 كورسه في يانغو بوحدها. بحال قلنا الاول 440، غنحيدو 200 درهم ديال الكرا بقات 240، غنحيدو 100 درهم اخرى ديال المازوت بقات 140، تبقى ليه 140 درهم مثلا هذا السيد هذا اللي خدام ب location، ياك. ولكن راه حيت application وحده راه ما تخرجوش الا بغى يخدم ب location، باش تكونوا مفاهمين اش كندير. داير barème، كندير ما بين 150 حتى 200 درهم في كل application يوميا خصني ندخلها. ها كنخدم على 200 درهم، يعني 200 درهم في كل وحده، ثلاثة بيهم 600 درهم، اولا كنت كنديرها 150 درهم على حسب les besoins وصافي. عاوتاني حيت لا خدمتي بحال هكا بكاع les applications غادي توصل داك ال budget ديال 600 درهم، باقي توصل ليه دابا واخا في الظروف هادي باقي توصل ليه الا خدمتي بكلشي، ولكن غادي تضرب ثمن، على يقين انك غادي تضرب ثمن.